السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بسلم على أصدقائي اللي أنا بحبهم وبحترمهم جدا. وبسلم على كل اللي هيسمع الفيديو دوت، وأتمنى اللي يسمعه ويعجبه الفيديو يشيره. طبعا في ناس من أصدقائي، في منهم اللي هيسخر مني من الفيديو دوت، وفي منه اللي مش هيسخر، وفي اللي هيقول تعليقاته بضحك. المهم كل ده مش مهم، لكن المهم ان انا اوصل المفهوم اللي انا عايز اوصله. فارجو تستمعوا ليا لمدة دقيقتين او 3 يعني. امبارح وانا قاعد بفكر مع نفسي ايه اللي بيحصل للنبي عليه الصلاة والسلام، قلت اخش على اليوتيوب واسمع ايه اخر الاخبار يعني. المهم وانا داخل لقيت فيديو غريب جدا، مكتوب عليه مصري ملحد. هو مسمي نفسه كده مصري ملحد، ومسمي نفسه يعني محمد كمان، يعني غريب انه محمد. المهم مصري ملحد. انا قلت اكيد لما اخش اسمع الفيديو ده اكيد يعني هلاقيه بيسب في الاديان كلها، بينكر الاله تماما، ربنا بينكره تماما يعني، بينكر الانبياء، ويعني زي ما احنا عارفين يعني. ده معنى الالحاد عندي، ان هو مش معترف برب اساسا. لكن لما دخلت الفيديو شفت حاجة غريبة جدا، وسمعت حاجة اغرب منها يعني. شفت بني ادم شكل، انا مش عايز اشتم، المهم شفت بني ادم غريب الشكل، نازل شتايم في النبي عليه الصلاة والسلام والقرآن والصحابة، وقلة أدب وسفالة أنا عمري ما شفتها قبل كده يعني. طب أنت يعني ليه كرهك كله؟ الكره كله منصب على النبي محمد وعلى الصحابة وعلى الإسلام وعلى القرآن، لدرجة إن أنا شفت حاجة يعني والله تشيب ليها الرؤوس يعني. فعلا مسك القرآن الكريم، وخش على اليوتيوب وهتشوفوا ده بنفسكم، مسك القرآن الكريم وقطع منه ورماه في الزبالة وحدفه على الأرض وداسه. أنا حسيت بقلة نفسي ساعتها، يعني حسيت إن أنا أتمنى إن الأرض تنشق وتبلعني، لأن أول مرة أشوف المنظر ده. إنسان بيمسك المصحف يدوسه، يشتم النبي محمد، يشتم أمهات المؤمنين. الواحد إزاي يستحمل يعني؟ إزاي يستحمل؟ المهم غير الإساءات وكل حاجة يعني، عمل كل حاجة في الفيديو، وممكن انتوا تخشوا وتشوفوا يعني لو انا بكذب خشوا وتأكدوا. من ساعة ما شفت الفيديو دوت وانا حاسس بتأثر جامد جدا، وحبيت ان انا اكلمكم فيه، وحبيت اعرفكم ونعرف مع بعضنا ليه الناس دي بتكره الاسلام، ليه الناس دي بتكره سيدنا محمد بالطريقة ديت، ليه بيكرهوا القرآن. اكيد في سر في القرآن، واكيد في سر في سيدنا محمد، واكيد في سر في ديننا، في الدين الاسلامي، اللي بيخليهم يحقدوا ويخافوا منه بالطريقة ديت. ليه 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 الامريكان والاوروبيين والروس اول ما بيشوفوا مصر والوطن العربي بيوصل، وهم طبعا معروفين ان هم مسلمين، بيحاولوا يهدموا بناء الدولة، ويحاولوا انك انت ما تقدرش توصل للنووي. ليه عشان عارفين ان ممكن الاسلام، ان فعلا في سر في الاسلام لو اجتمعت الناس عليه هنوصل وهنفتح العالم كله زي ما النبي وصحابة النبي فتحوا العالم كله. بدأت افكر وبدأت اقول لنفسي طيب، ونسأل بعضنا سؤال، واتمنى ان مين يعني نعرف مين هيجاوب عليه او الاجابة ايه، نساعد بعض الاجابة عليه. يا ترى لما سمعنا الإساءة للنبي عليه الصلاة والسلام، مين قلبه اتحرق بجد؟ مين قلبه اتحرق بجد؟ أنا عن نفسي وأقولها بكل صراحة، أنا قلبي ما اتحرقش. اكتشفت ساعتها إن أنا صغير قدام نفسي، واكتشفت ساعتها إن مكانة النبي في قلبي
قليلة جدا. فقررت بإذن الله، الله المستعان، إني أجعل مكانة النبي أكبر وأكبر وأكبر. وأتمنى أنتوا كمان تسألوا بعضكم السؤال دوت وتشوفوا الإجابة إيه. ده مش هيكون آخر فيديو، وأتمنى يكون في فيديوهات كتيرة وربنا اداني العمر. وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.